أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الناس برب الناس برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس من شر الوسواس من شر الوسواس الخناس خناس خناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس في صدور الناس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس